خيي هو. الو ايه طلع فيي انا عم بحكيك يا استاذ. معلم خيي ما بصير هيك، شو بك؟ طلع فيه، شو قصتكم ما حدا عم برد؟ انه روحوا حلو نكاجي نحن. لا. تكتيك كوميدي show السبت بعد الأخبار على OTV.